بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لو نظرنا إلى شعبان وجدناه شهر بين رجب ورمضان، والناس في رجب يعظمونه لأنه من الأشهر الحرم، وأما شعبان فينسى عنه الناس كثيرا لاهتمامهم بما بعده وهو رمضان. وتعلمون فضل الأشهر الحرم، وأن رجب من الأشهر الحرم، وتعلمون أحكام رمضان، ولكن شعبان لم يترك النبي صلى الله عليه وسلم سدى، بل سن الصيام فيه. ولما سئلت عائشة قالت لم يصوم النبي صلى الله عليه وسلم شهرا بعد رمضان بأكثر من شهر شعبان، فصام النبي صلى الله عليه وسلم أغلب شهر شعبان وأكثره، ولكنه لم يكمل شهرا قط غير رمضان. كثير من الأحاديث التي وردت عن النبي صلى الله عليه وسلم هي ليست صحيحة، التي في النصف من شعبان، أو فيما يفعله الناس في آخر شعبان، أو إذا بلغ رمضان شعبان النصف فلا تصم. هذه كلها أحاديث ضعيفة عن النبي صلى الله عليه وسلم، بعضها موضوع وبعضها ضعيف السند وضعيف المتن. ولو نظرنا إلى الأحكام المتعلقة برمضان بشعبان وجدنا أنه لم يشرع عن النبي صلى الله عليه وسلم إلا صيام السنة يعني النفل. وينبغي للمسلم أن يكثر من الصيام في شعبان، وكذلك من كان عليه صيام قضاء فيجب عليه المسارعة قبل رمضان، لأن من وصل إلى شعبان فلم يبقى معه فسحة من الوقت، إما أن يكون مقصرا في الأيام الماضية كلها فوجب عليه أن يصم، وإلا إن أدركه رمضان فيلزمه كفارة مع الصيام. وأما إن كان لا يستطيع، إما لمرض أو لسفر أو لعذر، فيستدرك الصيام في شعبان، فإن لم يدركه فيصوم بعد رمضان، وليس عليه كفارة وإنما عليه القضاء فقط. هذه بعض الأحكام المتعلقة بالصيام، سواء كان قضاء أو سنة نافلة عن النبي صلى الله عليه وسلم، كما قلت أنه ينبغي الإكثار من الصيام في رمضان. الأمر الآخر تدرب النفس على القرآن، لأن كثيرا من الناس يهجرون القرآن في السنة، وهذه من المصائب التي رزيت بها الأمة، أنهم لا ينظرون للقرآن إلا في رمضان أو يوم الجمعة، وهذه من الأخطاء والتقصير عند الناس. فوجب على الإنسان أن يكون متعلقا بكتاب الله عز وجل، فيدرب نفسه في شعبان لكي يأتي رمضان ولا يصيبه الملل، وهو قد عود نفسه على كثرة التلاوة، ويكون له حزبا معينا أو جزءا معينا لكي يختم في رمضان، فيدرب نفسه قبله في شعبان. وهكذا جميع الأعمال، والصيام كذلك في شعبان يدرب الإنسان نفسه عليه ليدخل في رمضان. أما الصيام المحرم فيه، فعن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال لا تقدموا رمضان بيوم أو يومين، وذكر العلماء أنه يوم الشك، فكثير من العلماء يرون بتحريم صيام الشك، وأنه لم يزد، لأن بعض الناس أو بعض المسلمين يرى بأنه زيادة أو احتياط، قد يكون رمضان تأخر يوما فيصوم هو يوما احتياطا، وهذا لا يجوز، وإنما هو بدعة. فنهى النبي صلى الله عليه وسلم وأقفل هذا الباب لكي لا يتطاول الناس ولا يبتدعون في رمضان ما ليس منه، فنهي عن صيام يوم الشك، ونهي بتقدم رمضان بيوم أو يومين، وهكذا. والأحكام ولله الحمد والمنة أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يمت إلا وقد أكمل الله به الدين سبحانه وتعالى، فصلى الله وسلم على نبينا محمد عندما شرح لنا جميع أحكام الدين ويسر لنا العبادة، فنحمده ونشكره أنه جعلنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.